أسماء أنت كلام عربي، كلام عربي. طيب بسم الله. دعاء، الدعاء جميل أحباب، دعاء. كلم. مصطفى منبع للصفا، آمين. سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لينام دفاع، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة جزاك الله خير، من جزاك الله، يديه، حياك الله، الله يتقبل. والسلام عليه. 10 ريال واحد. चलो चलो जल्दी चलो।